السلام عليكم. أنا اسمي كريمة كرم. هنعمل النهاردة محشي ورق العنب. أول حاجة الأساس في أي نوع من أنواع المحشي هي الخلطة بتاعة المحشي. هعمل لكم أحلى خلطة محشي بدون ما تقلي بصل. الفيديو دوت مليان تركات ومليان حركات ومفاجآت كده كتير. أول حاجة المحشي هيطلع معاكم يعني حلو جدا، مستوي بطريقة مظبوطة خالص. وكمان هقول لكم ازاي تلفوا المحشي الورق عنب بالحجم دوت بدون استخدام اي مكنة. هتلفوه بايديكم بمنتهى السهولة، هيطلع معاكم بالشكل الجميل ده. وهقول لكم ازاي خلطة الرز بتاعة المحشي تطلع حمرا بالشكل الجميل ده. لو الطماطم غالية، في حاجة كده بنحطها تخلي لون التسبيكة حلو جدا. شايفين شكل المحشي بعد ما استوى من جوه لونه احمر وجميل وحلو ازاي؟ وكمان هنسويه بطريقه حلوه جدا، يطلع بقى معاكي محشي مفلفل. شايفين مفلفل جدا. وكمان يعني ورق العنب زي ما بيقولوا كده بيتقطم معاكي قطم بمنتهى السهولة. وشايفين كمان شكل التسبيكة لونها حلو ازاي؟ وكمان مش بتتعب المعدة. بعملها بطريقة خفيفة وطعمها حلو جدا. انا عملت بقى حركة كده، مسكت حلة المحشي قلبتها، الحمد لله طلعت معايا مظبوطة وحلوة جدا. شايفين شكلها حلو ازاي؟ بالنسبة للمكونات بتاعتي، انا عندي ربع كيلو من ورق العنب. الورق ده مجمد، انا عايزة اقول لكم حلو جدا، احسن من الفريش بكتير. بتجيبيه بيفك من التلج وتنقعيه في مية، وبعد كده تصفيه وتستخدميه بقى بمنتهى السهولة، ولا تسلقي ولا اي حاجة خالص. وفي نفس الوقت الورقة بتاعته بتكون ناعمة وحلوة جدا، ما تفرقوهوش خالص عن الفريش. ده في حالة ان مفيش موسم ورق عنب. تجيبي المجمد وتعمليه بيطلع معاكي حلو جدا. شايفين الورقة دي بتتقطع وبتتقطم بمنتهى السهولة مع انها مش مسلوقة. عندي 3 بصلات متقطعين صغير، وعندي كيلو من الطماطم، وعندي كزبرة وشبت وبقدونس. تمام، دي الكزبرة زي ما احنا فرقنا بينها وبين البقدونس قبل كده في فيديو. تمام، شايفين الكزبرة بتكون مشرشرة، اما الشبت معروف ازاي. تمام، بنجيبهم بقى بنغسلهم كويس جدا وبعد كده بنقطعهم. تعالوا بقى اقول لكم هنعمل التسبيكة الخفيفة ازاي. انا بضرب الطماطم والبصل مع بعض في قلب الخلاط، او بضربهم بالهاند بلندر. ايه ده؟ هو انا مش هقطع البصل صغير بقى وافضل اسبك ولا اي حاجة. احنا بنعمله بطريقة اللي هو تسبيكة ني في ني. يعني البصلة بتتضرب مع الطماطم في قلب الخلاط، تمام، بالشكل دوت بيطلع معاكي بقى يعني المحشي بيطلع معاكي خفيف جدا، وفي نفس الوقت ما بتتعبش المعدة. لان في ناس بتتعب من التسبيكة بتاعت البصل والتقلية والكلام ده. انا بضربه زي ما حضراتكم شايفين، هاند بلندر، خلاط المتوفر عندك في قلب البيت. تمام، لحد ما ينعم بالشكل دوت. ربع كيلو البصل على كيلو الطماطم حوالي نص كيلو كده الا واحدة. تمام، او لو بتحب البصل يبقى نص كيلو بصل على كيلو طماطم. تمام، شايفين انا ضربت الاتنين مع بعض. بعد كده بقى بحط معلقة من الكمون، المحشي بيحب الكمون، نص معلقة من الفلفل الاسمر، تمام، معلقة كاملة من البابريكا. البابريكا دي بقى هي اللي بتدي اللون الأحمر للتسبيكة. ممكن تستخدمي معلقتين 3. تمام، بعد كده معلقة من الثوم المفروم. تمام، وبعد كده نص كوباية من الزيت، ومعلقة سمنة أو زبدة. السمنة أو الزبدة بتخلي طعم المحشي كده غني وطعمه حلو جدا. تمام، وبعد كده بنقلبهم بالشكل ده. دي التوابل اللي انا استخدمتها. بعد كده بحط مكعب من المرق. تمام، وبعد كده بحطها بقى على نار عالية تتسبك. تمام، يعني ايه تتسبك؟ لحد ما الاقي ان تسبيك الصلصة والبصل الخلطة دي تقلت معايا. ادي مكعب المرق اللي انا حطيته. انا مش هحط ملح دلوقتي خالص، تمام، انا بحطه في الاخر مع الرز. تمام، انا هسيب الصلصة تتسبك. شايفين لونها احمر ازاي؟
لو الطماطم غالية ممكن تحطي شوية طماطم صغيرين، وتحطي بابريكا. البابريكا بتخلي لون الصلصة احمر. شايفين شكلها حلو ازاي؟ انا بسيبها تتسبك بالشكل ده. خلوا بالكم اول لما تكون اتسبكت بتلاقوا بتطرطش كده جامد، فخلي بالكم وانتوا واقفين على البوتاجاز. دي الخضرة بتاعتي، الشبت والبقدونس والكزبرة، غسلتها كويس جدا، قطعتها تمام بالشكل ده. انا بحطها امتى بقى؟ اول لما الاقي الصلصة بتاعتي اتسبكت بالشكل دوت. تمام. يعني ايه اتسبكت؟ يعني تقلت ولونها اغماء بقى بالشكل دوت. تمام. واتبخرت كل كمية المية منها. انا في البداية ما حطيتش مية كتير مع الطماطم والبصل وهي بتتضرب. تمام. فعشان كده هتتسبك معاكي بسرعة، لانها ما فيهاش مية كتير. ببتدي احط الخضرة بتاعتي. انا بحطها في الاخر ليه؟ عشان تبقى محتفظة باللون الاخضر بتاعها، وفي نفس الوقت التسبيكة بتاعتي ما تبقاش غامقة. تمام كده. انا بحطها واقلبها لمدة دقيقة كده، وبعد كده بطفي عليها. تمام. شايفين لونها فريش، وفي نفس الوقت لون التسبيكة بتاعتي حلو معاها. تمام كده. بعد كده بنزلها من على البوتاجاز. تمام. وتعالوا بقى نكمل الخطوات بتاعتنا. انا هنا عندي حوالي 8 كيلو من الرز. الرز ده مغسول كويس جدا ومشطوف. تمام. بصي ممكن تحطي يعني ربع كيلو بتاع ورق العنب. تمام. الربع دوت بياخد 8 رز. تمام. لو عندك 2 كيلو من البتنجان بياخدوا كيلو رز. تمام. يبقى دايما الرز نص كمية الخضار اللي عندك. تمام. انا بحط بقى التسبيكة بتاعتي بالشكل دوت، الخلطة بتاعت المحشي. تمام. بفضل ازود لحد ما الاقي لون الرز بقى لونه احمر. مش عايزاه يبقى لونه ابيض، فبزود تسبيكة كمان. تمام. بعد كده بقى بحط الملح، وبحط نص معلقة تاني من الكمون، ربع معلقة من الفلفل الاسمر. تمام بالشكل دوت. وبحط كمان حوالي 3 معالق من الزيت. تمام. وقلب بقى الخلطة بتاعتي بالشكل دوت. تمام. دي الخلطة اللي انا هحشي بيها ورق العنب. تمام. شايفين شكلها حلو ازاي؟ لو عايزين تحطوا خلطة محشي تاني براحتكم، بس انا شايفة ان لونها حلو. شايفين لونها حلو ازاي؟ يعني فعلا سهلة بسيطة، بتريح المعدة جامد، لان طبعا البصل مش متقلي. تمام. دي اسمها ني في ني، بصل ني والطماطم ني. بعد كده بقى بالنسبة للحلة بتاعتي بتاعت ورق العنب، ممكن تحطي طرنشات طماطم، فلفل الوان، بصل، طرنشات ليمون. انا بحط معلقة سمنة كده في الجوانب وفي قاعدة الحلة، وبرص الخضار بالشكل دوت. تمام كده. تمام. بحيث ما يلزقش ورق العنب في قلب الحل. انا بحط طبقة الخضار دي كطبقة عازلة. بعد كده بقى بحط رشة من الفلفل الاسمر ورشة ملح. تمام. وادي طرنشات الليمون. الليمون ده انا كنت محتفظة بيه في قلب الفريزر. بطلعه بيفك وبقطعه طرنشات بالشكل ده. شايفين؟ يعني اللي يشوف الورقة دي يقول الورقة دي مسلوقة. لا، ده ورق عنب مجمد. بحط شوية رز صغيرين وبلفها بالشكل ده. شايفين؟ بلفها كده زي الظرف. تمام. وانتي بتلفي تشدي الورقة معاكي عشان تطلع بالشكل الجميل دوت. تمام كده. وبتلفيها بقى فين؟ بتحط الرز في الناحية الخشنة من الورقة، والناحية الناعمة بتكون من بره والخشنة من جوه، زي كده بالظبط. شايفين؟ اهي. شايفين شكله ملفوف كويس جدا. الرز مش طالع من الجوانب، وفي نفس الوقت طريقة سهلة خالص وبسيطة، ولا مكنة ولا اي حاجة. ادي الناحية الخشنة من جوه. بحط شوية رز صغيرين بالشكل دوت، والفها زي الظرف واشد بنفس الطريقة اللي انا عملتها كده بالظبط. تمام كده. هكمل بقى باقي الكمية اللي عندي. تمام. بنفس الطريقة.
وحاولوا ما تحطوش رز كتير لان الرز بيزيد في قلب الورقة، وتفردوها كده بالطول بحيث ما تبقاش تخينة، يبقى صابع كده رفيع. تمام بالشكل دوت. تمام كده. انا عملت اكتر من واحدة بحيث تشوفوا اللفة ازاي، لان في ناس كتير جدا بتزهق من لف ورق العنب. شايفين ما بياخدش وقت خالص. انا كده خلصت كل الكمية اللي عندي. شايفين رفيع جدا، مفيش رز طالع من بره ولا اي حاجة. وانتوا بتلفوا شدوا الورقة كويس جدا. بعد كده بقى تعالوا بقى نسويه. لازم يكون عندي شوربة. تمام. الشوربة دي لازم تكون سخنة. لو ما عندكيش شوربة ممكن تجيبي مرقة ومية وتعملي شوربة. انا بحط مكعب مرقة على الوش كده. تمام. وببتدي ازود الشوربة لما تيجي تزوديها ما تبقاش مغطية ورق العنب للآخر، لا، تبقى مغطية الصف اللي قبل الأخير بس. تمام. يعني هتفضلي تزودي شوربة لحد ما تلاقي الصف اللي قبل الأخير الشوربة وصلت له. تمام. بحيث لو زودت الشوربة هتلاقيه بيعجن منك، لكن بالشكل دوت. وتهزي الحلة سنة كده بحيث الشوربة تتوزع على كل ورق العنب. في البداية بنسويه على نار عالية. تمام. وأول لما يبتدي يغلي لمدة 7 دقايق أو 5 دقايق بنوطي عليه النار ويستوي على نار هادية. شايفين هو كده ابتدى يغلي. تمام. بالشكل ده ببتدي أغطيه. تمام كده وأوطي النار. تمام. المحشي والرز بالذات بيحب النار الهادية. تمام كده. بياخد على البوتاجاز حوالي من 10 دقايق لربع ساعة، طبعا على حسب نوع الرز كمان بيفرق جدا. تمام كده هو استوى. شايفين كمية المية اللي انا حطيتها مظبوطة. هتشوفوها مظبوطة ازاي لما اجي اقلب الحلة. هتلاقوا ان كمية ان الورق العنب ذات نفسه مش هتلاقوا فيه مية زيادة. تمام. انا بقى حبيت اعمل حركات كده واروح قلبها بالشكل دوت. تمام كده. 1 2 3 ادي الحلة اتقلبت وطلعت مظبوطة خالص. تمام. وادي الحلة بتاعت ورق العنب ما فيهاش مية زيادة. ببتدي احط طرنشات الطماطم والبصل اللي موجودين في الحلة. شايفين شكلها حلو ازاي. ده ربع كيلو من ورق العنب. طبعا تقدروا تستخدموا اكتر كمية اكبر من كده. انا عملت الكمية ديت على قد الموجودين في قلب البيت. تمام. بيطلع معاكم يعني في اي عزومة ولا في اي مناسبة، وفي رمضان بالذات يعني اسرع محشي ممكن تعملوه. شايفين الرز مش طالع من بره خالص. والمحشي ده يعني بص بيقطم ازاي. ليه؟ لان نوع الورق العنب دوت حلو جدا. انا بصراحة بقيت احبه عن الفريش. ورق العنب المجمد ده جميل جدا. من ساعة ما استخدمته وانا بجيبه على طول باستمرار، بطلت اجيب الفريش. شايفين بصوا بيتقطع بمنتهى السهولة. والرز من جوه الخلطة حمرا زي ما هي. تمام. ومفلفل من جوه. ليه؟ لانه خد كمية مية مظبوطة. شايفين بيتقطم بمنتهى السهولة. شايفين بايديكم كده يعني مش محتاج حاجة. اتمنى فيديو النهاردة ينال اعجابكم وتجربوا الوصفة وتقولوا لي رأيكم فيها ايه. واتمنى تنزلوا تعملوا لي اشتراك بالقناة عشان القناة تكبر بيكم وليكم، واقدر اقدم لكم وصفات اكتر من كده بكتير.